السلام عليكم، معكم رشدي مهدي. كنا شفنا في لا فيديو بريسون كيفاش انستالينا لي ديبوندونس اللي خاصينا الفيرتوال بوكس اي فاغرانت. بيان سور il faut activer الفيرتواليزاسيون، غاد لقاوها كونترول الت سوب بيرفورمانس. الفيرتواليزاسيون خصها تكون اكتيفي سينون ما غاديش يخدم. باش نشوف واش فاغرانت خدام ولا لا، دونك il faut juste taper في l'invite de commande vagrant. فوالا، انا قبل ما نصور هاد لا فيديو جي طابي فاغرانت وخرج لي ايرور. دونك فوالا، حيت ديجا كانت عندي واحد الفيرسيون قديمه. دونك il m'a proposé سوا ندير يعني سوا ريباري ولا نعاود انستالي. دونك المهم الا خرج لكم امثله هاد ليرور هادي il faut juste taper هاد الكوموند. فوالا، دونك كي انستالي les dépendances, donc vagrant bind fs وهنا لوين fst كنستاليهم. ابخي يعني كندير نمشي لا كوموند vagrant دونك خدام. دابا غنمشيو نشوفو كيفاش نانستاليو الباكيج ديال لارافيل هومستيد. دونك كيما نمشي على حساب لا دوك هنايا ها اللي كاين. دونك عندي اوبنتو dans mon système Linux كاين فيه الجيت، كاين فيه البي اش بي الفيرسيون، كاين فيه الانجينكس، كاين الماي سكيول، كاين ماريا دي بي داتابيس، سناب شوت، اسكيولايت، بوستجري سكيول، كومبوزر. كاع لي ديبوندونس هادو اللي كاينين، هادو لي اوبسيونيل اللي بغيتي تزيدهم بحال باغ اكزومبل دوكر، الاستيك سيرش، ماريا دي بي راه كاينه ديجا، par exemple MongoDB. هنا الماي سكيول 8 ال8 البيتون ايتترا. هادشي الا بغيتي تزيدهم. هنا نشوفو first steps هادشي راه درناه. دونك الفو فوالا غادي تاخد هاد الكوموند انستاليو الباكيج لارافيل هومستيد. صراحه ما نكذبش عليكم، صابخون دو طون على حسب لا ماشين ديالك. هنا كيعطيك نمشي لي كيسيون واش هايبر في باراليز فيرتوال بوكس. انا عندي نمشي بيان سور انا مانستالي فيرتوال بوكس. الا كنتي مانستالي باغ اكزومبل في ام وير ديسكتوب انا غطابي 4، انا غنطابي 3 حيت عندي فيرتوال بوكس. نكبرو هاد لا فونيتر. دونك غادي ياخد الوقت. دونك نتلاقاو من بعد مني تيليشارجا. كما لاحظتوا هنايا عطاني ايرور ما كملش ليا التيليشارجمون. دونك ملي درت فاغرانت بوكس اد لارافيل هومستيد مشيت قلبت سيو انترنت على هاد لي هو هادي اوبن اس اس ال. دونك لقيت واحد باكيج على واحد لا كوموند. دونك غادي يعاود عاوتاني لانستالاسيون. ما عرفتش علاش خرج لي هذا المشكل. بون انا الفيرسيون ديال فاغرانت عندي هي 2.2 ماشي 2.9 اخر فيرسيون. غادي نعاود نرجع معكم باش ملي تانستالي ان شاء الله. من بعد ما تانستال ليا الباكيج غادي خصني نكلوني الهومستيد عندي. دونك غناخد هاد لا كوموند هادي غادي نمشي لانفي دو كوموند. بيان سور غادي نختار لومبلاسمون سي، تقدروا تختاروا اللي بغيتو. دونك انا غادي نختار انني نكلوني هنا. غادي نحي الا مشيت للسي فوالا الهومستيد هو هذا. من بعد خصني نبوينتي عليه
غادي نسي هومستيد. هنا عندي برونش ماستر، هنا ندير جيت ريليز على حساب لادوك، كيسويتشي ليا من برونش ماستر البرونش ريليزز. بعد خصني اكزيكوتي init بات هي هادي، اكزيكوتيتها. عاد هنا جو بو كونفيغوري، دونك غنكري واحد الفيشي. دونك راه ديجا عندي هنايا هومستيد، فوالا هومستيد يومين، دونك ديجا كاين. نحلو في VS كود. هنا عندي نمشي الاي بي، هذا غنحتاجو ملي بغينا نتكونيكتا مع نمشي لهومستيد، نمشي مع لا ماشين ديالي. هنا الميموري نقدر هنايا تقريبا 2 جيجا. هنا البروس 2، البروفايدر بيان سور نمشي فيرتوال بوكس. هنا لوتوريزاسيون ديال اس اس اش. اوكي، هنا لي فولدرز، هنا في لادوك كتبين لك لو بريفيرونس سيليكتي ويندوز. فوالا هنايا فولدرز، لا باردون فوالا. هنا قالك الا كنتي ويندوز يوزرز من الاحسن تعطيه البات كومبلي. دونك انا لي بروجي غنديرهم في البارتيسيون ديالي الثانيه. هنا غنحط فيهم لي بروجي ديالي هنا. دونك هنا نقدر ندير فيهم هومستيد، نسميهم لارافيلز. اوكي، هنا غنحط لي بروجي ديالي هنايا. ناخد هاد الشوم هذا نمشي هنا، دونك غادي نكوبي هنايا فوالا. كما دايرين هنايا بروجيكت. انا نقدر ندير نمشي دو الشومان بيان سور، الشومان ديال فولدرز. هنا هادي اللي درناها في نمشي لا بروميير فيديو، نمشي ال NFS سانكرونيزاسيون ديال لي دوسي، صراحه نخدم بها. دونك في لي فولدرز، دونك تيب NFS. باش تخدم ليكم خصكم ضروري تكونوا مانستالي بلوغين ديال فاغرانت نمشي ل NFS. الا ما كانش مانستالي، انا ديجا مانستاليه البلوغين. وهذا ان بلوغين ديال NFS ديال ويندوز. هادو هما لي ديبوندونس اللي خاصينكم. دونك نمشي سوفي انك دير فاغرانت، نمشي بلوغين انستال فاغرانت وين ديال ويندوز NFS دي. انا ديجا درتهم. وكدير تيب NFS. فوالا هادشي اللي جو كخوا هادشي اللي كاين. فاغرانت اب، ملي بغيت نديماري نمشي فاغرانت بوكس فيا لا كوموند فاغرانت اب، كيخرج لي هاد ليغور الفيتكس ça veut dire الفيرتواليزاسيون not available، بحال ما كايناش. وانا ديجا في لا فيديو الاولانيه قلت لكم راه ديجا الي اكتيفي. ملي قلبت في انترنت لقيت المشكل عندي، حيت انا ديجا مانستالي دوكر مبازي على الهايبر في. دونك هذاك هو المشكل. دونك خصني نديزاكتيفي الهايبر في. دونك غادي نمشي هنايا كونسول، خص تكون اون طونك administrateur سينو ماغاديش يخدم. و
كوبي هاد لا كوموند هادي فوالا BCD edit set hypervisor launch type off. L'opération a réussi وخصك ضروري تغديماري البيسي سينو ما غاديش ياخدها en considération. دونك انا غادي نرجع معكم منين نعاود نمشي نغديماري البيسي غادي نعاود نرجع معكم نمشي خليكم معايا. من بعد ما رديماريت البيسي ديالي دابا غادي نطونطي فاغرانت اب غادي تاخد شويه د الوقت. دونك يلا غادي نمشي ديماري نمشي فيرتوال ماشين كيخرج ليا واحد اون فونيتر وحده اخرى ديال ويندوز NFS سانكرونيزاسيون ديال لي دوسي. الا عقلتو درتو في لي مشي في الهوم ستيت بوان مشي بوان UML et voilà. Donc je vais tenter de faire Vagrant باش ندخل لا ماشين ديالي SSH. فوالا دونك انا دخلت الهوم ستيت لا ماشين ديالي. دونك اول حاجه غادي نشوف واش كاين PHP. دونك غندير في PHP كاين كومبوزر تا هو كاين. غادي نشوف السيستم باش نبدا. دونك غندير uname دونك سي لينكس. غنشوف ان سيستم اكسبلوطاسيون دونك سي ubuntu. دونك فوالا دونك عندي واحد لونفيرونمون اللي نقدر نخدم به اون لوكال يعني كاع لي ديبوندونس كاع هذاك لونفيرونمون ديال البرود عندي هنا اون لوكال نقدر نتيستي به البروجي ديالي. هنا غادي ندير ls دونك ندير cd كود. دونك هنا مشي عندي PHP ماروك. الا لاحظتوا ديجا انا جي كريي واحد الدوسي هو اللي غنحط فيه لي بروجي ديالي هنايا عندي هنا وهذا هو اللي غيتسانكرونيزا مع لونفيرونمون هوم ستيت. في لا فيديو جاي ان شاء الله غنشوفوا ان بروجي غنديروا لارافيل كيفاش نقدروا نديماريوه وكيفاش نديروا ليه نمشي للهوست نيم ديالو.